شو بهي؟ ساعدوني بسرعة، رح أولد. أنا عم بولد. فيني ساعدك بشي؟ عم بولد، عم بولد، ساعدوني. شو عرفك؟ بلكي ما هيك الموضوع، بلكي صاير معك نفخة، يمكن مغص وغازات أو هيك. لا لا، أنا عم بولد. أنت متأكدة؟ طيب وين التوشك؟ ليش مو جاي معك؟ عنده مناوبة بالمعمل. الزلمة بالمعمل؟ طيب يلا معناتها بسرعة بنروح على المعمل. لا لا ما بيصير، خلينا نطلب الإسعاف. قد ايه كان رقمه؟ شو بيعرفني أنا رقمي هلا ماني متذكره. لك أي إسعافات؟ ما رح لحق. ما بتلحق، شو بدنا نساوي؟ يلا خلينا نوصلها نحن على المستشفى. واقف واقف، لا تروح، امسك ايدي. تحملي تحملي شوي، خدي نفس. يلا امسكي ايدي. شهيق زفير، تعالي امشي، تحملي شوي، رح ناخدك على المشفى فورا. تحملي تحملي، خدي نفس عميق، خدي نفس. لك مروان سريع شوي، شبك استعجل. لك والله عم استعجل، بس هي أول مرة بحياتي بعيش هيك شيء، خايف اطلع لورا لاقي ولد. في مشفى محدد بتحبي ناخدك عليه مدام؟ بعيد كثير، خدوني لعند الداية. لك شو بيعرفنا بعنوان الداية تبعك نحن؟ هي بالشارع الوراني. الوراني؟ بالشارع الوراني أخي. ولك يا فهمانة، إذا أخذناك على المشفى مو أحسن لك من الداية تبعك؟ لك الولد عم ينزل، خدني لعند الداية. حاجة تكتر حكي وخدنا لعند الداية. شهيق زفير، شهيق زفير، يلا يلا رح نروح. ايه ايه فوت من هون، من هون مروان، على اليمين، من هون. ولد مين هاد؟ شو هاد؟ اهدى مروان، روق، اهدى اهدي، خلينا نوصلها بالأول. مروان خلص خلص، روقي روقي رح نوصل. أوه. وصلنا. اهدي اهدي اهدي، خدي نفس، اهدي، تعال خدي نفس، اهدي شوي. شهيق خلص طولي بالك، وصلنا يا جماعة. افتحوا لنا الباب. زفير، على مهلك، افتحوا لنا الباب. يلا تعي شوي تعي على مهلك، شوي شوي. ليتني اجيت اجيت. يلا بسرعة كرم، بسرعة. خدي شهيق وزفير، شهيق وزفير. يلا يلا صرتي فوتي فوتوا فوتوا. الله يوفقك، وصلنا. العمى لك نزل الولد يا خالتي. روح جيب مي سخنة من المطبخ وتعالى هون، ركض بسرعة. اهدي بنتي، تحملي بقيان شوي، تحملي. اهدي ما تخافي، خدي نفس، خدي نفس، نفس عميق. ايه على تحملي شوي. وين مي السخنة؟ يلا لا تخافي بنتي، نظمي نفسك. ابريق الكهرباء وين حاطتيه؟ لك شو هذا ابريق الكهرباء؟ مروان بلا جدبة، تعال هون أنا بجيب مي سخنة. ماشي. لا اهدي بنتي، اهدي لا تخافي. طيب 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 اهدي، برجع فورا. ماشي شوي صغيرة بس. خلص يلا اهدي بنتي اهدي. أنا جنبك، لا تخافي لا تخافي. ايه ايه ليتني أنا معك. لك شو هذا البريق؟ ولك يا خالتي هذا اللي بيسخنوا فيه المي. خدي نفس بنتي، ايه؟ نفس عميق، شهيق وزفير بنتي، ما تخافي ما تخافي، اهدي اهدي. يلا بنتي، برافو برافو عليكي بنتي. شو عم يصير؟ يلا بنتي يلا. شو عم يصير؟ في كتير زحمة هنيك. إن شاء الله ما يكون صاير شي للمرأة. يلا دخيلك، لو جايين بسيارة كرم كنا وصلنا من زمان. أوف منك كرم، بهدلتني، ما رح ارتاح لبهدلك وفش خلقي فيك. من وين طلع له هالشغل عند المسا؟ أخي ما بعرف، قال في عنده شغل وطلع. فهميني شغل شو هاد؟ مفكر حاله دكتور؟ شقفة بياع أواعي. خلص أخي بس تشوف كرم اسأله أنت، أنا ما بعرف. طلعي فيني، ليكون في شي وما عم تقولي لي عليه، ليكي أنا منتبه، أنت متوترة كثير. أخي أنا مو متوترة، بس انشغل بالي على مرت حمدي، مو أكثر. راح بدون ما يقول لك ما. شكرا يا شباب، شكرا شكرا لكم. أولي أولي ارفعوني أكثر أكثر. هذا مو كرم اللي عم يرفعوه لفوق؟ كتر خيركم.